فقراء ان شاء الله، وهاي شباب من مكتب الحلو في محموديه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، اهلا وسهلا. شنو معاناتك؟ والله اول شيء احنا نعاني من الماء والكهرباء، يعني الكهرباء ماكو، يعني بالمحموديه صفر. صفر. امانه الله ورسوله، ويعني حتى المي، مي ماكو، يعني العالم ما ادري ملت كيف. العباس انا البارحة عندي شغل، طلعت لي بس اني اطلع الساعة بال5. لحد الان الساعة ب3 قاعد اني، يعني من وراء الكهرباء. من وراء الكهرباء. هسه شو متفقين اهل المولدات يطفون كليتهم، يعني يطفون سوا. يوم السبت. يوم السبت، يعني باكر العالم وين تروح؟ هي حارة. يعني المولدات يطفون كلهم اتفاقية يوم السبت. اتفاقية. المحموديه. بالمحموديه يطفون هينو، يعني العالم هاي وين تروح؟ وين يعني تموت، تفطس من الحر، يعني هي مولدات وهاي وما لاحقة. مي من البارحة. يعني المي ماكو، كهرباء ماكو، كل شيء ماكو. كيف العباس ابو فاضل من تروح الواحد يقول لك ما بك خير وتدلل، وتالي كل شيء ما يسوي لنا. يعني انت انا لو اوديك هاي لو اوديك هنا اكو عالم والله الميت قامت تشتري شرايه. اول السلام الامام الحسين سلام الله عليه، يعني على مود من؟ على مود المي وعلى مود الدين، على مود الاصلاح. وين المنطقة؟ وين المنطقة؟ هذا وين عم؟ حي المرتضى وحي الجزائر. يعني انا ما ادري لك المحموديه شلح كليتها، المحموديه ما بيها تعاني، المحموديه من المي والكهرباء، يعني العالم حتفطس من وراء. هسه باكر سبت، باكر حتطفي المولدات، تحمس العالم الظهر. شنو سبت؟ شنو عندكم دوري سبت المولدات؟ لا، متفقين المولدات يطفون كليتهم، غاز ماكو، الحكومة ما تعطيهم، تفتهمني ولا لا؟ فهمتك ويا. يعني من تروح ابو المولده يقول لك انفير ب 20 يابا غاز ما ينطيني، انت وفر له غاز لما يسوي الانفير ب 10,000 يقدر يسويه ب 7000، هو مستفاد، بس هي الحكومة ما بدها توصل، لا تعطي ولا هذا. يعني احنا نناشد من؟ يعني بس الله واهل البيت بقوا، يا هل تجي تناشده يقول لك بك خير وتدلل، بك خير وتدلل، عليك الشماك حبيبي الغالي. ان شاء الله. بعد روح ان شاء الله. السلام عليكم، شلونك حجي؟ لا ويا. ويا مصايب ساعد قاعد تحكي على بالي وياه. لا مو انا ليش قلت لك انا حكيت لك الحق صوت الفخرة. هاي تطلعها هاي. اطلع. امانه برقبتك تطلعها. والله. العالم تشوفها. ان شاء الله. شوف حبيبي. مشكور حبيبي. برنامجنا مع صوت الفقراء ان شاء الله يا ربي. والكهرباء ماكو بالمحموديه، والسبت كلها تطفي، السبت كلها تطفي. شنو متفقين دوري ايش عندكم؟ شكرا لكم يا ربي مع برنامجنا صوت الفقراء.